السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد اليوم في القناة. رجعت لكم بوصفة جديدة، هاد المرة من عند أسماء. كيف ما كتشوفوا معايا الحوتات معمرين في الفران، غادي نرافقوهم بشويه ديال الخضره، كيجيو بنان بزاف. نتمنى انكم تجربوا الوصفه، ما غاديش تندموا نهائيا وغادي تشكروني عليها. انا عمرتها بالسيبيا والكروفيت. تقدروا تعمروا بالكالامار، الا ما توفرش عندكم ما تعمروهمش، كتبقى زعما الوصفه مزيانه. ندوزو دابا نشوفوا المقادير والطريقه ديال التحضير. خليكم معايا حتى لاخر الفيديو. انا خديت هنايا واحد جوج ديال الميرنات، عندي وحده كبيره وحده شويه موين. بالنسبه للعطريه عندنا ملحه، خرقوم، بزار، كمون وتحميره، شويه ديال زيت العود. وهنايا عندي شويه ديال السيبيا مقطعه مع الكروفيت قشرته من قبل. كيف ما قلت لكم تقدروا تستغناو عليهم الا ما توفروش. وهنايا عندي واحد الكميه ديال لاصوص طوماط، ثومه مع الهريسه، عصير ديال الحامضه. وهنا خلطت شويه ديال اليازير مع الزعتر كيبان لكم. وعندي الفلفله مقطعه والمطيشه حتى هي قشرتها وقطعتها دوائر. دابا غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي نحيد الحوته، غادي نحيد ليها ديك السنسور. نتوما عارفين الميرلون يعني دغيا كيتحيد ليها، كاين غير هذاك السنسور كنحيدو وصافي، ما فيها لا شوك لا والو. انا هنا كانت عندي في الكونجيلاتور، يعني دغيا غير طلقات شويه كانت باقا شاده في راسها، كيتحيد لكم بسهوله. بالطريقه هذه غادي نخدم الحوتات اللي عندي بجوج. الكميه اللي عندكم ديال الحوت تحيدوا ليها السنسور. وندوزو دابا نوجدو هذيك الشرموله ديالنا اللي غادي نعمرو بها. غادي ناخذ واحد المعلقه صغيره ديال الثومه مع شويه ديال الهريسه، ديما الحار على حسب الذوق. غادي ناخذ عصير حامضه، نزيد يازير مع الزعتر. هادو راه كيعوضوا لينا الربيع، كيجيو حسن بالنسبه للناس اللي كيبغيو المذاق ديال العزاب. غادي نزيد دابا شويه ديال الملحه، شويه ديال الكمون، بصار، ديما على حسب الذوق. البزار والهريسه اللي كيبغي الحار يديرهم شويه بالزيت. ما غاديش ندير الخرقوم، ما بغيت نخلي الحوت في اللون ديالو، ونيت يبقى هذاك المذاق ديال الحوت يبقى باين، ما نغلبوش عليه بزاف ديال العطريه. زدت دابا الزيت بلديه، غادي نخلط. وغادي تكون هذه هي الشرموله اللي غادي نزيد عليها ديك الكروفيت مع السيبيا، وغادي نعمر بهم الحوته، نديرهم بعدا مزيان يتشرملوا. الا كان عندكم شويه الوقت تقدروا تخليهم في هاد الماريناد هادي مزيان. انا غادي نخدمهم ديك الساعات. ميلونجي مزيان، نساجم عندي داك الخليط وندوزو باش نعمرو هادوك الحوتات ديالنا. ناخدو دابا نمشيو نوجدو واحد اللاطه اللي غادي ندخلوها للفران. انا درت فيها كيف ما كتشوفوا شويه ديال الزيت. غادي نحط دوك الحوتات اللي عندي ونبدا كنعمر بالكروفيت والسيبيا اللي ديجا شرملتهم. الا ما توفروش غادي تاخدوا هذاك الشرموله اللي وجدنا وغادي ديروها فوق داك الحوتات، زعما مباشره، بلا ما تحتاجوا ديروا كريفات وداك الشيء. الا متوفرش عندكم راه كتبقى البنه هي وكيجيو زوينين. انا توفر عندي درته. نحاول نوزع ديك الكميه على الحوتات اللي عندي، ودوك الجناب اللي ما كيوصلش ليهم، اللي ما حطيتش فيهم كريفات وكالامار وهذا، دوك الجنيبات حاولوا بحال بالطريقه هذه ديروا فيهم ديك الشرموله. يمكن لكم تسدوهم، ولكن انا كنخليهم هكايا ديك الحوتات محلولين باش يجيو محمرين من الوجه كامل وناشفين مزيان.
ونتوما كيبقى لكم الاختيار. المهم انا بالنسبه ليا هاد الطريقه هادي حسن، كيجي ناشف الحوت كامل وكيتحمر لينا ديك الكريفيط وداكشي بنفس الطريقه اللي درت بالحوته الاخرى. غناخد هذيك ديك الشرموله اللي بقات عندي ونحاول نديرها في دوك الجنيبات اللي ما وصلتهمش العماره، وهكا كنكونو سالينا المرحله الاولى ديال الحوتات وندوزو نوجدو الشرموله ديال الخضر اللي غادي نرافقو بهم هاد البلا هذا. Audio Jungle. Audio Jungle. دابا خديت داك البانيو اللي كنت ديجا وجدت فيه الشرموله ديال الحوت، درت فيه فلفل اللي ديجا مقطعين مع شويه ديال الزيت البلديه، زدت شويه ديال الثومه وغادي نزيد العطريه، عندي هنايا الكمون، شويه ديال البصار، الملحه، هي التتبيله العاديه. ما غاديش ندير الخرقوم اصلا ما غاديش يشد تما في الفلفله، شويه ديال البزار، صافي. وغادي نحرك هادشي كامل ونوزعها في الجناب ديال الحوته. ديك اللاطره ديجا قلت لكم درت فيها شويه ديال الزيت. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio. ندوزو نشوفو هاديك المطيشه حتى هي غادي نديرو ليها واحد الترميله. مطيشه كيف ما قلت لكم ديجا قشرتها قطعتها دوائر، غادي تعطينا شويه لاصوص وغادي تميح لينا شويه ديك فاش طيب لينا الحوته. وهذا غادي ناخدها نديرها في نفس الاناء اللي خدمت فيه الشرمولات قبل. غادي ندير معاها ديك الصلصه ديال الطماطم، نديرها صلصه عاديه ماشي مطيشه ديال الحك. غادي نزيد ديك الثومه اللي بقات ليا مع الهريسه، ونزيدو التتبيله اللي درنا قبل، مليحه، بزار، كمون. غادي نزيدو هنا شويه ديال البابريكا وشويه ديال الخرق. بالنسبه للطياب راه انا طيبتها في الفران ديال الغاز عادي، شعلت عليها من التحت. غادي تطلق شويه الحوته ديك الماء ديالها، الخضره حتى هي غادي تطلق الماء، طيب مزيان تنشف. يبان لكم الحوت ديالكم طاب، راه ما كياخذش بزاف ديال الوقت. وشعلت عليها من الفوق شويه حمرات، ما خداتش بزاف ديال الوقت، دغيا كتوجد. بالنسبه للناس اللي عندهم الفران ديال الضو راه نفس الحاجه، كل وحده كتعرف الفران ديالها، تشعلوا عليها من التحت طيب مزيان، تنشف لكم الحوته ديالكم، ومن بعد تشعلوا من الفوق غير تحمر شويه وتخرجوها. انا هنا تقريبا وجدت هذيك الشرموله. لاستيوس كاينه هنايا، غادي تزيدوا واحد المعلقه ديال السنيده مع هذيك المطيشه ديالكم. نتمنى انكم تزعموا على هذه القضيه هذه، راه هي اللي كدير الفرق. ما تخافوش منها، ما كتجيش الحلاوه باينه بزاف، كتهرس لكم ديك الحموضه ديال المطيشه وكتجي بحال اللي كنوازنوا المذاقات. جربوها وردوا عليا الخبر. شاركوا معايا التطبيقات ديالكم في لاباج انستغرام ولا لاباج فيسبوك اللي كنخليهم لكم دائما في صندوق الوصف. نفس الحاجه غنحاول حتى هي نوزعها على الجناب ديال الحوت كامل.
نوزعوها في ديك اللاطة ديالنا. نستمر بنفس الطريقة نكمل ديك المطيشة اللي عندي. انا ما درتش مطيشة بزاف كيف ما قلت لكم رمضان، يعني كاينين شي حوايج واحد اخرين ما غاديش نحتاج يعني نزيد ليها الماء بزاف، غادي نزيد شوية مع ديك الشرمولة اللي بقات لي اصلا في داك البول اللي خلطنا فيه الشرمولة. غادي نزيد فيه شوية ديال الماء، غادي نديرو في الجناب ديال اللاطة هكا باش ما تنشفش ليا. الا درتو كمية كبيرة ديال المطيشة راه ما تحتاجوش، غادي تطلق لكم الماء ديالها وطيب فيه الحوتة وانتم مرة راه عينكم على الفران. Audio Jungle. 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 وهذه هي النتيجة النهائية بعد ما خرجتها من الفران. حطيتها هكا في طبق التقديم، حطيت في الجناب ديك الخضرة ديالنا اللي كانت طابت، جات محمرة من الفوق كتجي بنينة بزاف. بلا مغذي مزيان ليكم في رمضان. في الايام العادية كيف ما قلت لكم يقدر ما يكونش كافي، كنزيدو خضرة واحدة اخرى، بطاطا، شرائح. وبالصحة والراحة، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. خليتكم على خير. Audio Jungle.